السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله الحلقة دي مهمة جدا لكل فني، لكل صاحب عربية، لكل واحد شغال في ورشة أو في توكيل. إن شاء الله لازم تشوف الحلقة دي علشان خاطر تعرف تتعامل بشكل سليم مع الصدى والبرومة اللي دايما بيكون موجود في الشنطة بتاعة العربية، في الحلة بتاعة العربية، من فوق ومن تحت. ان شاء الله هنعرف كده هون ازاي نتعامل معاها ونرجعها زي الفابريكا بالدهان، نفس الدهان القوي اللي كان عليها. ان شاء الله نقسم الموضوع كده يا رجاله. بصوا، نعرف اصلا الشنطه دي الدهان اللي عليها ايه، ان الحاجات دي نازله من المصنع، مش من المفروض ان هي تصدي. تمام، مش من المفروض ان هي تصدي. طيب، نعرف الدهان اللي عليها ونعرف اسباب المشكله ايه. سبب المشكله ان هي صدت من جوه الحله ليه، من الميه والقصه دي، وليه صدت من الارضيه من تحت من بره الجزء اللي بيكون معرض للشارع، ليه برضو صدى، وازاي نتعامل مع الصدى اللي حصل دون او شبه البرومه اللي حصل دون، ونرجعها فابريكا زي ما كانت. نعتمد على بركه الله ندخل في الموضوع. بصوا يا رجاله، القصه كلها ان العربيه بالكامل بتنزل في حوض وهي في المصنع. العربيه يعني اغلب الشركات بتاعت العربيات او كل الشركات بتاعت العربيات بتنزل دلوقتي الانظمه الحديثه، العربيات بتنزل في احواض، في ماده بتمسك في الصاج بطريقه الدهان بالترسيب الكهربي. يعني العربيه بتنزل في حوض ماده كده اهو، بتغطس بالكامل الصاج دون، بيتشبع بالاي دي دون. الاي دي دون يعني الكتريك ديبوزيشن، اللي هو نظام الغمر او الغطس للعربيه، علشان خاطر يتاكدوا ان كل مزنق وكل تفصيله في العربيه اخذت الماده دي. الماده دي بتكون هي اللي فوق الصاج مباشره تحت البويه والورنيش وتحت القصص دي كلها، ودي اقوى ماده على العربيه على الاطلاق، منع للصدى والبرومه واي حاجه. تمام، بعد كده بينزل بقى فوق منها برايمر تاني ولون وورنيش والحكايات دي. طيب، احنا كده عرفنا الاصل اهو. ازاي احنا بقى علشان خاطر نصنفر ونجهز الكلام ده ونجيب الماده دي منين ونتعامل معاها ازاي؟ طيب، السبب بقى، نقول الاسباب اللي وصلتنا لمشكله الصدى والبرومه، وان شاء الله نقول دلوقتي برضك ازاي نتعامل مع الصدى والبرومه اللي حصل ونرجع العربيه بالماده الاي دي نرجعها فابريكا زي ما كانت ان شاء الله. طيب، الحاجات اللي خلت الشنطه دي صدت سواء من جوه او من بره، السبب من جوه حاجات كتيره جدا، وهي غسيل العربيه. غسيل العربيه باستمرار دايما بيكون الكاوتش بتاع الشنطه مقطع او حاجه بيسمح لدخول الميه جوه العربيه، فبالتالي الميه بتركز جوه. زائد دايما في الشنطه والحاجات دي من بيكون فيه كوريك، مفاتيح، الاستبن بتاع العربيه، اي حاجه. وفي ناس بتسيب ميه نار للاسف، وبطاريات بتكون جوه العربيه. ميه النار دي بتتبخر على فكره، بتبدا ان هي تاكل في الدهان. الدهان اي نعم قوي، ولكن قوي ضد الميه، ضد الحاجات من دي، لكن مش ضد ميه النار. ميه النار بتتبخر، بتعمل مشاكل في الدهان دون، وتبدا ان هي تزيله من مكانه. وادام الماده دي اتزالت والصاج اتعرى كده، الصاج كده خلاص اصبح ان هو عرضه ان هو يصدي، حتى لو ما جاش عليه ميه. الاكسجين الهواء دون بيعمل عمليه اكسده واصفرار للصاج دون، والاكسده والاصفرار ده اول مراحل الصدى والبرومه لا قدر الله. بعد كده بيقعد يستمر لو انت ما لحقتوش. فلازم نخلي بالنا من الكوريك، الاستبن، اي حاجه تجرح في الدهان، نحافظ على الدهان دون ما يتقشرش تماما. حاجات كتير جدا زي ما قلنا ننتبه لها. غسلنا العربيه في المغسله، نبدا اللي احنا ننشف العربيه من الميه والكلام ده كله ونركز. طيب، اللي تحت دون ايه اللي خلاه يصدي من تحت؟ سبب ان العربيه صدت من تحت، حضرتك وانت ماشي على الطريق اي حصوات بتنقر من تحت او حاجه، عديت على مطب حصل حكه كده هون او حاجه في الحله من تحت. الحله دي يا رجاله اللي هي الشنطه. على فكره يا ريت تقولوا لنا في بلدكم بيتقال عليها ايه اللي هي الشنطه من الدواخل دي، يقولوا لنا في التعليقات اسمها ايه. اي الرصيف دون لما بيعدي بيقشر طبقه الدهان دي. وادام الصاج اتعرى، طبعا الشارع مليان ميه وجا عليها ميه، بردك نفس القصه، بتبدا ان هي تصدي، وبعد كده لا قدر الله بيحصل البرومه دي يا رجاله. طيب، قلنا كده المشاكل وننتبه لها ونخلي بالنا من المشاكل. طيب، المشكله بقى حصلت وعايز ارجع عربيتي فابريكا زي ما كانت، اعمل ايه؟ والماده دي اجيبها منين؟ بصوا يا رجاله،
علشان خاطر نتعامل مع الصدى ونشيل الصدى دون تماما والحاجات دي كلها ونرجعها فابريكا، لازم ما يكونش فيه اي اثر للصدى. يعني المرحله دي حتى لو وصلت معاك للبرومه، البرومه دي يعني حاجه لا قدر الله بتبقى الصاج نفسه بقى بيبدا ان هو يتاكل وكلام من ده، فانت لازم تتخلص تماما. يعني انا معاش الحله خلاص ان هي عايزه تتغير او حاجه، بتبدا اللي انت تتخلص من الكلام ده كله، من الصدى، تشيل الصدى بالكامل. بتجيب بقى انت الصاروخ وتبدا اللي انت تصاروخ في الحاجات دي بالفرشه السلك وتنظف. لازم تتخلص من الصدى، ما يكونش فيه اي صدى ولا اي اصفرار ولا اي حاجه. وبتنزل بحاجه اسمها ووش برايمر. الووش برايمر دون بديل الاي دي، لان في مراكز الخدمه والورش مفيش احواض بتنزل فيها العربيات، ولكن الووش برايمر دون البديل بتاع الاي دي، دون اقوى ماده للصاج، بتحافظ على الصاج من الاكسده والصدى والبرومه وكلام من ده، لان هو مش مجرد ماده بتغطي الصاج بس، لا دي حاجه بتتفاعل مع الصاج بالفعل، بتنزل بتخترق وبتفتح لنفسها مسام في الصاج، بتقدر ان هي يعني تبني زي حاجه بتتعامل مع الصاج. حتى المواد الوش برايمر ده بالاخص بتلاقوا المواد بتاعته، المصلب بتاعه والحاجات من دي ما بتبقاش فاعله بمعدن، لانه بيتفاعل مع المعدن. بيحطوا الحاجات دي في عبوات بلاستيك بسبب القوه بتاعته دي، ان هو ده البديل بتاع الاي دي. فانت لازم تتخلص من الصدى ده تماما، تصنفر فوق وتحت وتنزل بالوش برايمر. وبعد الوش برايمر بتنزل بقى البرايمر اللي هو التاني، اللي هو الفيلر اللي ما بيتصنفرش، النون ساندنج دون. وبعد كده تنزل باللون بتاعك والورنيش. ولكن في الغالب الشنط من جوه ما بتاخدش ورنيش او حاجه، هو بيكون عليها ماده عفره بس خفيفه كده اهو. فانت بتكتفي بالاي دي دون، وفوق منه البرايمر اللي هو الويت اون ويت ده. انت كده بتحقق نفس المعادله بتاعه المصنع. الووش برايمر بعد ما تصنفر فوق بالكامل بجميع المزانق، وتصنفر تحت بالكامل بجميع المزانق، وتشيل اي حاجه من على الصاج، تبدا تنزل بالووش برايمر دون ترشه فوق وتحت. والبرايمر نفس الكلام. كل دي طبقات حمايه للصاج، ولكن اقواهم الووش برايمر. طيب مفيش الووش برايمر، يبقى الايبوكسي. الايبوكسي من اقوى المواد على الصاج المنعه للصدى والبرومه. هل بقوه الوش برايمر؟ هو بقوه الوش برايمر، لكن الوش برايمر ميزته ان هو بيتفاعل فعلا مع الصاج وبيكون اميز في الحته دي. لكن الموضوع علشان خاطر يكون صريح، ممكن يكون من الصعب مع الناس ان هي تجيب الوش برايمر. عادي جدا الايبوكسي هيقوم بنفس القصه، وهيعمل لك طبقه حمايه على الصاج دي. وميزه الايبوكسي كمان هيكون بديل الوش برايمر، وفي نفس الوقت ينفع اللي انت تمعجن عليه. لكن الوش برايمر ما ينفعش اللي انت تمعجن عليه. عشان تمعجن على الوش برايمر لازم تنزل ايبوكسي، وتبدا اللي انت تمعجن على الايبوكسي. فالايبوكسي هيقوم لك بالوظيفه بتاعه الوش برايمر، قوي جدا، بيقدر ان هو ينزل في المسام بتاعه الصاج كويس قوي ويحمي لك العربيه. فانت تنزل بالايبوكسي فوق وتحت، وتنزل بعد كده تنزل باللون بتاعك. لو العربيه بتاعتك احمر مثلا تنزل بالاحمر. بعد كده تشوف بقى انت الصبغه بتاعت العربيه بتاعتك ايه، وترش تماما. مفيش اي مشاكل كده. يبقى انت الحمد لله عملت نفس المعادله بتاعه المصنع، والعربيه بتاعتك الحمد لله رجعت فابريكا زي ما كانت. طيب الموضوع معايا وصل لبرومه. الموضوع دلوقتي بقى وصل البرومه يا رجاله بكل وضوح كده. ايه هي البرومه دي؟ البرومه دي عباره عن تآكل في الصاج يعني لا قدر الله حصل له حاجه تآكل يعني لازم في عمليه بتر اللي انت تغير المكان بالكامل. لكن انت ممكن تحاول انت عمليه مع نفسك، تبدا اللي انت ادام ممكن يكون في برومه سطحيه من فوق ومن تحت وما اخترقتش الحله. في الحاله دي بتبدا اللي انت تتخلص من الصاج المتاكل تماما. ولكن تكون عارف اللي انت طبعا بتاكل من الصاج، ان يعني البرومه والاكسده والحاجات بقت طبقات صاج متاكله خلاص، لازم تقشرها تماما وتقعد تاكل فيها لغايه ما توصل لصاج صريح ما فيهوش اي حاجه. لازم تتشال تماما، وتبدا بعد كده تعمل عمليه الايبوكسي او الوش برايمر زي ما شرحنا، وترش بعد كده اللون. ولكن لازم ما يكونش فيه اي اثر للصدى. لو نقطه صدى صغيره كده بتسرح، لازم الصدى تتخلص منه تماما. يعني البرومه دي لو موجوده
تاكل انت بقى فيها، ولكن هيكون على حساب الصاج. وبعد كده هو لا قدر الله ممكن الصاج هيكون حصل فيه ضعف او حاجه، انت بقى ودماغك، يعني انت ودماغك شوف انت عاوز تعمل ايه، تصنفرها وتمشي نفسك على كده. هو عاوز اللي انت تغير المكان، دي حاجه ترجع لك انت. ولكن البرومه ادام بقى اخترقت الصاج وعملت ثقب بقت من فوق ومن تحت خلاص، فانت اللي هيحصل ان انت تقعد هتصنفر مش هتلاقي صاج سليم خلاص لان هو اخترق. فانت ممكن تعمل محاوله مع نفسك، تبدا اللي انت تصاروخ بالصاروخ او بالفرشه السلك، تقعد تاكل يمكن ربنا يكرمك وتلاقي صاج سليم او حاجه. هتكون محاوله منك يعني، وتكون بردك عامل انت حسابك في التكلفه اللي هي بتاعه اللي انت تقعد تاكل في الاخر. ممكن تيجي تشوف يعني بردك هي هتلاقي الموضوع نسبي، انت تشوف انت عاوز تعمل ايه، عايز تخش تصنفر وربنا يكرمك تلاقي صاج وتبدا ان انت تتعامل معاه خير ماشي. عاوز ولكن جرب اللي انت تصنفر بالكامل، تشيل تقعد تاكل في البرومه دي يمكن ربنا يكرمك تلاقي صاج، وتشيل الصاج البرومه والصدى ده تماما ومن فوق ومن تحت، وتبدا اللي انت تتعامل بالايبوكسي او بالوش برايمر. لو عرفت تجيب الوش برايمر اقوى طبعا وافيد، هيكون حاجه كويسه معاك. يا رب المعلومه تكون وصلت يا رجاله. اي استفسار اي اضافه سواء في الفيديو او بره الفيديو في اي حاجه يا ريت توضحوها لنا يا رجاله. بس يعني يا ريت ما تنسوناش في الدعاء رجاله، ويعني اللي طالبينه ممكن تدعوا لنا. ولو في اي ملاحظ مش شرط معلومات في الفيديو او خارج الفيديو، لا يا جدعان انتوا الفيديو مثلا المفروض ان احنا نقول نرتب كذا ننظم كذا، في حاجه ما قلناهاش، في حاجه قلناها زياده، في معلومه فيها تقصير شويه او حاجه، يا ريت توضحوا لنا الكلام ده كله. القناه مسؤوليه الجميع يا رجاله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.